صابلي سنيكرز في ال moule الاسطوري ببيضه واحدة، يقطع لكم كمية لاباس بها اللي هي 18 حبه. البنه تاعو مزيج بين الكراميل والكاوكاو المحمص والشوكولا مع داك الصابلي الرائع. ديروا حفظ للفيديو، خبيوه للعيد ان شاء الله. ويلا نبداو الوصفة تاعنا، بسم الله على بركة الله. في اناء عندنا حبه بيض بحرارة الغرفة، نضيفوا عليها رشه نتاع الملح ونص كاس تاع سكر ورشه من الفانيليا ولا powder الفانيليا كما حبيتوا، ونضربوهم جيدا حتى يذوب لنا هذاك السكر. من بعد نضيفوا عليهم نص كاس زيت ونضربوه تاني جيدا حتى يندمج هذاك الزيت في الخليط ديالنا، ونضيفوا زوج ملاعق تاع الكاكاو نصيروهم من الاحسن هكا باش ما يبقاولناش تكتلات. ونبداو نلمو بالفارينه. هنا الفارينه ديروا غير بالعقل لانه ما نحتاجوش كمية كبيرة، ونضيفوا عليهم وحده خميره كيميائية. كي نعجنوه لازم تحصلوا على خليط هكا يتلاصق ماشي ناشف كيما الصابلي. ال moule الاسطوري تاعنا نفرشوه papier cuisson ونهبطوا فيه الخليط تاعنا العجينة تاعنا تاع الصابلي ونساويوها هكذايا. انا عاونت روحي بالملعقه هكذا باش يكون السطح املس، وندخلوها طيب في فرن مسخن مسبقا على درجه 180، طيب لنا من تحت ومن بعد نشعلوا عليها من الفوق ونحيوها. كما راكم تشوفوا خليتها بردت وقلبتها، تقلبت لي تمتم وقطعتها على شكل مربعات ولا حبيتو مستطيلات. جبت toffee الكراميل ودرت طبقه هكذا من الفوق، وكان عندي كاوكاو محمص حطيت حبيبات من الفوق وكملت كامل الكمية تاعي، وراح نخليها بجنب ونروح ندوب الشوكولا ديالي على حمام مريم ولا في ال micro-ondes، وغلفتها بهذه الطريقة من الفوق وراح نحطها papier cuisson نخليها تنشف. كيما رانا في البرد نشفت لي تمتم وتحصلنا على اروع وارقى حلوة صابلي تاع سنيكرز. شوفوا جات رائعة طرية من الداخل. راني قسمت لكم الكراميل والكاوكاو المحمص مع الشوكولا، قلت لكم هذا المزيج رائع، لازم تجربوا هذه الحلوة باش تعرفوا بنتها. ما تنساوش ديروا حفظ للفيديو، تحتاجوه ديروا j'aime، commentaire شباب، دعم، partage، ونلتقي في وصفات جديدة ان شاء الله. سلام.